أهلا وسهلا بكل المتابعين الكرام، والنهاردة معانا توضيح مهم من المملكة للمسافرين. بداية من شهر نوفمبر القادم يجب تنفيذ هذا الإجراء قبل السفر للمملكة، وهنوضح كمان آخر مستجدات الزيارة العائلية، وهنوضح الفئات التي يتم قبول طلبات الزيارة العائلية ليهم، لأن حاليا في تحديثات بتتم داخل وزارة الخارجية بشأن الفئات التي يتم قبول طلبات الزيارة العائلية لها. وكمان هنوضح شروط التمديد للزيارة العائلية المفردة، لأن في ناس كتير طلبت الحاجة دي. ولكن في البداية ما تنساش اللايك الجميل والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد أول بأول. يا أهلا وسهلا بالجميع. لو في أي خطط لزيارة عائلية للمملكة أو في أقارب حاليا هناك، فهذا الشرح موجه لكم. راح نغطي أهم التحديثات اللي صدرت في أكتوبر 2025 واللي بتأثر بشكل مباشر على كل الخطط هذه. وهذا سؤال مهم جدا، خصوصا للناس اللي عندها نية تستخدم عائلتها أو حتى تمدد زيارة قائمة. خلونا ندخل في صلب الموضوع على طول ونبدأ بأول وأهم تغيير. طيب، أول نقطة واللي يمكن تهم الأغلبية هي قواعد تمديد التأشيرة الجديدة للزوار اللي موجودين حاليا داخل المملكة. الخلاصة هي أنه الحد الأقصى للإقامة الكاملة لتأشيرة الزيارة العائلية اللي بدخول واحد صار الآن 270 يوم، يعني 9 شهور بالضبط. طيب، إيش يعني دخول واحد؟ مهم جدا نفهم هذه النقطة. معناها أنه مدة 270 يوم هذه مخصصة لإقامة متواصلة بدون مغادرة. بمجرد ما الزائر يخرج من المملكة، التأشيرة تنتهي صلاحيتها فورا وما يقدر يرجع فيها مرة ثانية. طيب، كيف نوصل لمجموع 270 يوم؟ الحسبة بسيطة. الموضوع يبدأ بالتأشيرة الأساسية اللي مدتها 90 يوم، وبعدها ممكن تتمدد مرتين، كل مرة 90 يوم إضافية. المجموع الكلي بصير 9 أشهر. وهنا فيه كم نقطة إجرائية لازم الكل ينتبه لها كويس. كل التمديدات لازم تتم حصرا من خلال منصة أبشر، وضروري جدا وأشدد على هذه النقطة أن التقديم يكون في آخر 7 أيام قبل ما تنتهي التأشيرة عشان نتجنب أي غرامات. وطبعا لازم التأمين الصحي يغطي كل فترة التمديد، والكفيل لازم يكون موجود داخل المملكة وقت التقديم. تمام، خلصنا من موضوع التمديد. نيجي الآن للتحديث المهم الثاني، واللي بيتكلم عن كثرة رفض طلبات الزيارة الجديدة ومين بالضبط الفئات اللي تأثرت بهذا الموضوع. السؤال اللي الكل بيسأله اليوم هو ليش كل هاي الطلبات الجديدة قاعدة تترفض؟ إيش اللي تغير بالضبط؟ شوفوا، هذا الجدول بيلخص الوضع بشكل مباشر جدا. في الوقت الحالي الطلبات للأقارب من الدرجة الأولى، يعني الزوجة، الوالدين والأبناء، فرصة الموافقة عليها عالية جدا. لكن للأسف الطلبات للأقارب من الدرجة الثانية زي الإخوة أو أهل الزوج أو الزوجة صارت تواجه معدلات رفض عالية جدا هاي الفترة. وهنا لازم نوضح نقطة مهمة جدا، يعني خيار التقديم لهؤلاء الأقارب لسه موجود في النظام، ما انحذف، لكن من الواقع العملي الحصول على موافقة لهم صار شبه مستحيل، وصار موضوع يعتمد على الحظ أكثر من أي شيء ثاني. والآن نروح للتحديث الكبير الثالث، وهذا تحديث مهم جدا لأنه ما يخصش بس أصحاب تأشيرات الزيارة، لا، ده يخص كل المسافرين اللي داخلين للمملكة أو طالعين منها. انتبهوا لهذا التاريخ، بداية من 1 نوفمبر 2025 رح يصير إلزامي على أي شخص يجيب معاه أدوية شخصية خاضعة للرقابة، يعني اللي فيها مواد مخدرة أو مؤثرات عقلية، إنه يحصل على موافقة مسبقة قبل السفر. طيب، كيف ممكن الواحد ياخد تصريح فسح هذا؟ الخطوات بسيطة. أول شيء إنشاء حساب على المنصة الرسمية، بعدين تقديم طلب وإرفاق صورة من الهوية والوصفة الطبية الرسمية، وبعدها إدخال كل تفاصيل الدواء. ولما تيجي الموافقة لازم تنطبع عشان يتم إبرازها في المطار. حسناً، بعد كل هذه التفاصيل خلونا نلخص أهم النقاط العملية اللي لازم نتذكرها من كل اللي استعرضناه اليوم. إذن الخلاصة السريعة هي: أولاً، الحد الأقصى للإقامة المتواصلة هو 270 يوم. ثانياً، التركيز في الطلبات الجديدة يكون على الأقارب من الدرجة الأولى لضمان أعلى فرصة للقبول. ثالثاً، عدم إهمال قانون الأدوية الجديد لو السفر بعد 1 نوفمبر. وأخيراً، الالتزام بمواعيد التمديد والتأمين الصحي. وفي النهاية السؤال اللي يطرح نفسه الآن هو: مع كل هذه التغييرات كيف راح تتأثر الخطط المستقبلية لزيارات العائلة؟ الأكيد أن التخطيط المسبق وفهم كل هذه القواعد صاروا أهم من أي وقت مضى.